السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنىكم تكونوا على خير وبخير وفي أتم الصحة والعافية يا رب. نهار جديد وفيديو جديد كيف ما كنوعدكم دائما. جبت لكم واحد التشكيلة ديال الجلابة اللي متنوعة، يعني جديد ديال الجلابه لسنه 2024 باخر ما دارج على الموضة. جبت لكم كيف ما كتشوفوا معايا الجديد ديال هاد الزواقات. وهنا عندي جليبه deux pièces كيف ما كتشوفوا اللي مطروزه، وعند القميص ديالها من التحت كيف ما كتشوفوا معايا عزيزاتي، نفس الموديل، اختلاف في اللون فقط. كنتمنى هاد التشكيلة اللي حطيت لكم اليوم تنال الاعجاب ديالكم. الى عجبكم الفيديو ديالي ما تبخلوش عليا باللايك والاشتراك وفعلوا الجرس باش دائما دائما توصلوا كل ما هو جديد، يعني فيما يخص هكا جديد ديال الخياطة كتاخذوا فكرة. كيف ما كتشوفوا هنايا معايا عندي جليبه اللي هي deux pièces، قميص ديال الساتان خفيف اللي مطروز بالرباطه كيف ما كتشوفوا معايا عزيزاتي، جلبه ثقيلة. وهنا عندنا موديل اخر بالطبع كيف ما كتشوفوا هنا القميص ديال الشبكة، فتيحه في الكمام وزوق المعلم في نص ديال الطوق، نفس الموديل اختلاف في اللون فقط كيف ما كتشوفوا معايا عزيزاتي. وكيف ما كتشوفوا هنا عاوتاني هذا الموديل هذا. كنتمنى هاد التشكيلة اللي حطيت لكم اليوم تنال الاعجاب ديالكم، كتاخذوا فكرة على جديد ديال الزواقات، على اللوين كيفاش كطلع، يعني كل لون ديال الجلابه شنو يمكن لك تدخلي معاه. انا دائما كنحط تشكيله متنوعة باش نستافدوا كاع كاملين. كيف ما كتشوفوا هنايا جليبه ديال الراندا كيف ما كتشوفوا معايا عزيزاتي، جليبه deux pièces. وهنا عاوتاني نفس الموديل اختلاف في اللون فقط. كنبغي نشارك معكم الموديلات كنستافدوا كاملين وصافي. كيف ما كتشوفوا معايا عزيزاتي. وهنا عاوتاني موديل اخر حتى هي جليبه اللي هي جليبه deux pièces، نفس الموديل اختلاف في اللون فقط. كنقربكم يعني في المجال، كنقربكم من الخياطة، كنقربكم يعني من الجديد. كنتمنى نكون عند حسن الظن ديالكم ونكون خفيفة ظريفة على قلوبكم. كندير فيديوهات يعني خفافين ظرافين، ما كنبغيش ندير فيديو طويل بزاف باش ما تيكونش ممل. شوفوا معايا هاد اللون الاحمر، عشاق اللون الاحمر بالطبع. شوفوا كيفاش كيجي انيق وهماوي في اللبسه ديالو كيف ما كتشوفوا معايا عزيزاتي. كنتمنى هاد التشكيلة اللي حطيت اليوم تنال الاعجاب ديالكم. كيف ما كتشوفوا معايا هنا يعني موديل اخر، جليبه ديال الراندا حتى هي جليبه اللي هي deux pièces بالطرز كيف ما كتشوفوا معايا في نص طوق وفي الكمام. القميص من التحت دايرين له حتى هو مخدوم بالراندا. موديل اخر كيف ما كتشوفوا معايا عزيزاتي، عشاق الراندا. انا دائما كنحط لكم تشكيله متنوعة باش كيستافد كل شيء. وهنا كيف ما كتشوفوا معايا هاد الزواقه الجديدة، فتيحات في الجناب بالطبع كيف ما كتشوفوا معايا، منبته بالرقيق كما كتشوفوا معايا عزيزاتي. موديل اخر واختلاف، يعني موديل اخر بالطبع، زواقه جديدة عاوتاني حتى هي بالقميص ديالها كيف ما كتشوفوا معايا عزيزاتي. كنقول لك اختي ولا خويا، الا كنتي كتشوف la vidéo ديالي والمحتوى اللي كندير ما تبخلش عليا باللايك والاشتراك وفعل الجرس باش دائما دائما تبقى توصل كل ما هو جديد كيف ما كتشوفوا معايا. خليكم مع البقية ديال الفيديو، تبعوا la vidéo من الاول حتى الاخر، راه فيه موديلات اللي هما كثارين كثارين غتستافدوا منهم. وكنقول لكم شكرا شكرا لكم على المشاهدة وعلى المتابعة ديالكم وعلى الدعم ديالكم ليا ولا يخطيكم. وكنتمنى نكون عند حسن الظن ديالكم ونخليكم مع البقية ديال الفيديو. الى اللقاء مع موديلات جداد ان شاء الله يا ربي. خليتكم على خير وبخير، وعواشركم مبروكه.